الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها المشاهد الكريم، في اللقاء السابق تحدثنا عن ثلاثة من ملامح المنهج الذي وضعه الإسلام لعلاج الشائعات، وهذه الأمور الثلاثة هي أن الإسلام حث على ضرورة التثبت من صحة الخبر قبل ترويجه، والأمر الثاني أن الإسلام حذر أشد التحذير من الكذب والغيبة، والأمر الثالث أن الله عز وجل توعد مروجي الشائعات بالعذاب الأليم. واليوم بحول الله وقوته نستكمل حديثنا عن بعض الأمور التي أقرها الشرع الشريف لعلاج الشائعات. فأقول على بركة الله: من أهم الأمور التي أوصى بها شرعنا الشريف عند انتشار الشائعة أن يحسن المسلم الظن بأخيه المسلم، وألا يبادر بنشر الأخبار السيئة عنه. وأقول مع الأسف نشاهد اليوم ظاهرة مؤسفة، وهي أن البعض بمجرد أن يسمع خبرا سيئا عن أخيه المسلم يبادر بنشره، أما الأخبار الحسنة فتستر ولا تذكر. وصدق من قال في شأن كارهيه: إن يسمعوا ريبة طاروا بها فرحا مني، وما سمعوا من صالح دفنوا، صم إذا سمعوا خيرا ذكرت به، وإن ذكرت بسوء عندهم أذنوا. ومن هنا حذر الشارع الشريف من الظن السيء وأمر بتركه، فقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث. ويحضرني هنا موقف لسيدنا أبي أيوب الأنصاري مع زوجه بعدما روج المنافقون للتهمة الباطلة في حق أمنا السيدة عائشة رضي الله عنها وفي حق سيدنا صفوان بن المعطل. هنا دار حديث بين سيدنا أبي أيوب وامرأته، فقال لها: يا أم أيوب، أرأيت لو كنت مكان عائشة أيمكن أن تفعلي ما رميت به عائشة؟ فقالت: لا والله يا أبا أيوب. فقال لها: أما والله لعائشة خير منك وخير من نساء العالمين. فقالت له أم أيوب: يا أبا أيوب، أرأيت لو كنت مكان صفوان أيمكن أن تفعل ما رمي به صفوان؟ قال: لا والله. قالت: فوالله صفوان خير منك. ما أحسن أن يحسن المسلم الظن بأخيه المسلم. وهذا المعنى هو الذي نستفيده من قوله تعالى: لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا. كذلك إخوة الإسلام، من الأمور التي أوصى بها شرعنا الشريف لمواجهة الشائعات ضرورة إرجاع الأمر إلى الجهة المختصة. نعم، عندما يروج خبر ولا يعرف مصدره يجب أن نذهب إلى الجهة المختصة حتى تحكم في الأمر وتفصل في صحة هذا الخبر. ولذلك يقول الله عز وجل: وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. وفي الختام إخوة الإسلام ومشاهدي الكرام، أقول: يجب على كل إنسان أن يدرك أهمية الكلمة قبل أن ينطق بها، وأن يعلم أن عليه رقيبا، وأن لكل كلمة حسابا. فالله عز وجل يقول: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن العبد لا يتكلم بالكلمة لا يرى لها بأسا أو لا يرى بها بأسا
يهوي بها في النار 70 خريفا. فيا أخ الإسلام، قبل أن تنطق بالكلمة من فمك يجب أن تعرف أثرها وخطرها، ويجب أن تتذكر وأن تضع في ذهنك وفي قلبك هذه الكلمات: ما دين المرء سوى كلمة، ما شرف الرجل سوى كلمة، أتعرف ما معنى الكلمة؟ مفتاح الجنة في كلمة، ودخول النار على كلمة، وقضاء الله هو الكلمة. الكلمة لو تعرف حرمة زاد مذخور، الكلمة نور، وبعض الكلمات قبور، بعض الكلمات قلاع شامخة يعتصم بها النبل البشري. الكلمة فرقان ما بين نبي وبغي، بالكلمة تنكشف الغمة. الكلمة نور دليل تتبعه الأمة. عيسى ما كان سوى كلمة، أضاء الدنيا بالكلمات وعلمها للصيادين فصاروا يهدون العالم. الكلمة زلزلة الظالم، الكلمة حصن الحرية، إن الكلمة مسؤولية، إن الرجل هو الكلمة، شرف الرجل هو الكلمة، شرف الله هو الكلمة. هذه بعض الكلمات للشاعر عبد الرحمن الشرقاوي التي نعلم منها أثر الكلمة وخطرها حتى نتحقق من صحتها. نسأل الله العلي القدير أن يجعلنا من الصديقين الصادقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.